وضع الورقة اللبنانية متقدم جدا. يشطب يترك يشطب يترك مش عذوقك حضرة الشيخ، يعني مع احترامي لك يشطب. نحن مع إدماج قضية المرأة في جميع الوزارات لمصلحة النساء. أنا بحكي إنه هون نخسر ضد النساء. نحن حزب الله ما عندنا نساء يقوموا بهذه الوظيفة. مريم كلينك مين رأيك مريم كلينك؟ حط مريم كلينك في حدا مثلها. ولا بعمرته بي البي الكل طلع الكل ونزل الكل. يا اخي انتوا شو عرفتوا بالقصه؟ انت اللي عم تحكي على الحكي ضلنا نقول عنك انت انه انت مرضع الكل. توجيه يا ويلي حكي عن شرفي، والشرف دايما وين؟ من تحت، خاصة إذا مرة. بنتها مع رجال، لا طلع نص بنت نص رجال. لا هيدا كرتون عجبك عليه لإلك يمكن، او عجب حدا كمان معك إذا. نعم؟ الريتز وغيره وعجبك عليه الرئيس. كيف يعني؟ وهم يواجهون بالشتائم، بهتك الشرف، بالتعرض لشرفنا، بالتعرض لأخلاقياتنا. It's pretty, okay. And people like pretty. Do you want it ugly? وين كارولاين؟ تحقيق المساواة بين المرأة والرجل بإعطاء المرأة حق إعطاء الجنسية لأولادها باستثناء دول الجوار. لازم نوقف ونسأل حالنا هل هيك كان قصدنا؟ أنا عم بخضع لأحكام مش بس ذكورية، يعني منا بس ذكورية ضد المرأة. بدنا حقوقنا، واليوم أنا بدعي كل مرة تاخذ بقى حقها بإيدها إذا ما في الدولة تحميها. قام بصفعها على وجهها، وسرعان ما تدخل الموظفون لإبعاده عنها. المرأة في قيادة الرجل إلى اغتصابها وشكرا. قانون لمعاقبة المتحرش. طب أغلبية ساحقة من النواب الحاضرين والوزراء صاروا يضحكوا ويتمسخروا. قانون ما بيحط لك حقك، لك حق تقولي لي. ما في قانون عندك حيحط لي حقي إذا حدا تحرش فيني أي شيء. إذا أنت نظامك رجولي ذكوري، إنه أنا أول تحرش كان إلي كان من قوى الأمن حد مخفى الحباش.